السلام الخوت سافا ترونكيل سو دونك نكمل الاجوبه على الاسئله ديالكم اي دونك راني جاي دونك غادي بشويه بشويه سؤال بسؤال اي دونك كوم دابيتود بارطاجيو لي فيديو et likez si vous aimez le contenu ok so دونك الكاستيون دابا اللي وصلت ليها ديال بون لابوني دونك سميتو الصوتيات الافق سميت لاشين تاعو قال لي اخويا قول لنا كيفاش نستثمروا في الوقت في سن 20 سنه باش نكونوا شي حاجه مقوده في داك 30 وحبذا لو ذكرتينا الاخطاء اللي درتيها انت باش نتفاداوهم. الله يحفظك اخويا. دونك هاد الكاستيون مهمه جدا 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 اي شويه الموسيقى بعدا. هاد الكاستيون في شكل بون كاين الشق الاول ديالها هو كيفاش نستثمروا في الوقت في سن 20 سنه. دونك الا كانت عندي شي نصيحه نعطيها لشي واحد اللي عنده 20 عام ولا 18 19 21 22 انا عندي دابا 30 طون عندي 30 عام. هي لو فات تاع الانسان هادي المهم هذا نصيحه معروفه. الانسان خصو بلا ما يقول داك لو فات تاع القرايه ما عندنا ما نديرو بها ولا القرايه اكبر استثمار يقدر شي واحد يستثمرو مين ما يكونش عنده الفلوس باش يستثمرهم. الا ما عندك الفلوس استثمر في راسك باش تجيب الفلوس. الا كنتي كتقلب على الفلوس كهدف ولا كنتي كتقلب غير الفلوس اي حاجه بغات تولي فيها مقود خصك تقرا خصك تتعلم بعدا تعلم تقرا مزيان تستثمر في راسك وتتعلم مزيان. واحد الخطا اللي تيوقعوا فيه بزاف ديال لي جون في فرنسا وفي المغرب حسب التجربه ديالي هي لو فات تاع لي جون ملي تيكون عندهم ديك 18 19 عام خصوصا هنا في فرنسا. اون فوا كيدير 16 15 يمشي لليسي تيقول ما عندي ما ندير بسميتو ما عندي ما ندير بالقرايه ولاش كيدير كيمشي يشد الباك وكيخرج من بعد والباك ما عنده ما يدير ليه فهمتي غير اقوى حاجه هي تمشي تشد الباك وتخرج من القرايه بحال انك ضيعتي من سنين حتى 18 عام في والو حيت الباك والو الباك ما تعطيكش شي كومبيتونس لي تكنيك اللي تخدم بها في سوق العمل في مارشي الطرافاي. هنا في فرنسا كتلقاهم بحال هكا تا هما تيديروا ديك 15 عام 16 عام صافي كطلع لي قرايه فهمتي في راسو كيبدا يشم ريحه بيطانو هادي كيبغي حتى هو فهمتي لي فات فهمتي هادي فهمتي لي بواط لعيبات كدا تيبدا يكبر شويه كيحس راسو صحيح تيقول صافي راني وصلت. اش كيدير تيقول انا غنمشي غنخدم باغ اكزومبل في البولونجري ولا بحال التكوين المهني ديال سميتو ديال فين كنا ديال الكوليج تيمشي بعدا تيدير واحد التكوين صغير وتيمشي تيخدم في بولونجري ولا في الميناج ولا شي خدمه بحال هكا اللي ما فيهاش العاقه بزاف. المشكل ماشي هو مشكل ديال العاقه حيت هنا كوميم الانسان اللي خدام باغ اكزومبل في البولونجري ولا خدام سيرفور ولا خدام تيدير الميناج ولا خدام تيجمع الزبل كوميم كتلقى عنده واحد الصالير تيخليه يعيش بطريقه محترمه كريمه. كتلقى عنده طوموبيل تلقاه كاري كتلقاه تياكل مزيان ولكن المشكل انه ديك الخدمه ما عندهاش ايفوليوشن غالبا ما تكونش عندها شي ايفوليوشن حيت ديجا الانسان اللي تمشي ليها نيشان تيكون ديجا هو ماشي انسان طموح. ابخي جو بونس ابخي لك كاين عنده الظروف تاعو ابار تلقى ليه الظروف تاعو دفعاتو يمشي يخدم ومن في هاد الخدمات اللي عيانين ومن بعد الطموح تاعو تيقول هاد الخدمات اللي عيانين غنولي فيهم مقود. باغ اكزومبل شفتها في كازا هادي قال لك واحد في باري يمكن قاوري كان تيجمع الزبل
وابخي 20 عام من ديك الخدمه تاعو ولا مدير في ديك الشركه تاع الزبل، ولا ماناجر ديال في كازا يمكن، ولا ماناجر في كازا تاع. دونك كوميم دونك هذا كان عنده واحد الطموح تاع الايفولوسيون. دونك مي القرايه كتخليك واحد الى انسان الى شد الباك ومشى قرا باك بلس 2 وباك بلس 5، بحال تيدير واحد الترامبولان، بحال واحد انت تكون تلعب باغ اكزومبل شي با سكيت ولا البي ام اكس، تطلع بحال هكا تطلع وكتلونسا انت لونسي كيدفعك. دونك اون فوا دونك تشد باك بلس 5 تدخل نيشان انجينيور، تدخل نيشان كادر وعندك 23 ans. وهذيك باغ اكزومبل شي واحد تيكون عنده باك بلس 2 وتيقول ما فياش بلاش انا باغي نخدم بالزربه، باغي نمشي نطبع على راسي. سا ديبون كل واحد الظروف تاعو، كاين اللي الظروف تاعو مساعداش باش يكمل باك بلس 5، كل واحد الظروف تاعو. ولكن تنقول الانسان اللي تعجز تيقول لا ما فياش باغي نمشي نخدم، ديك 3 سنين الا كنتي باغي دير كنتي باغي دير ديك 3 سنين واخا 3 سنين ولا 3 سنين ديال القرايه، ولكن بحال 10 سنين في الخدمه. حيت انا لاحظت الانسان اللي عنده باك بلس 2 هنا في فرنسا مقارنه مع باك بلس 5، هي ماشي شي حاجه بزاف. بعض المرات ديك 3 سنين كدوز غير في الناشط ماشي با، مي كاين واحد الفرق كبير في البروفيل حتى في العقليه. مول الباك بلس 5 تكون واحد الطموح تدخل لونتربريز، فهمتي تضرب عام عامين تقول باغي نولي ماناجر، باغي تيفولوي. مول داك باك بلس 2 تيكون ديجا في واحد ليسبري ديال لا سوفيزونس، جو بونس اون بو دير سا ان فرونسي. دونك تيكون هو مكتفي، فهمتي انا باغي غير هكا صافي بارك عليا. هي واحد الناحيه مزيانه القناعه، ولكن القناعه بزاف عاوتاني ما كتخليكش ايفولوي. خاص الانسان يكون شويه يطمع، شويه يكون طموح ماشي يطمح شويه باش يحاول ايفولوي كل شويه. دونك هذا هو المهم النصيحه تاعي، هي تاع الانسان في 20 عام يقرا، يتعلم فريمون، ما يمشيش يزرب يشم ريحه الفلوس يقول بغيت الفلوس بالزربه. انا الدراري نقولها لكم، انا كانت عندي 22 عام 21 عام فيك كنت نقرا مهم في ايكول بريفي، كانت عندي كانت تكون دي 10 دراهم باش نقصي النهار كامل، فهمتي 10 دراهم باش كنت نقرا في ايكول بريفي مع بنادم كيجيب مرسيدس الاخرى كيجيب بون والله. المهم بيزا كنت نقول لكم زعما داك الفات ان انسان انا كنقدر نقول سي بون انا طلعت شي في راسي باغي نمشي نخدم بالزربه صافي، شديت باك بلس 3 بارك عليا نمشي ندبر على شي خدمه، ولا نمشي كنخدم في سونتر دابيل مع راساتي نشد المهم كل واحد ولكن كنت نقول جو بونس صافي، كنت نقول باقي عامين 3 سنين اون بعد غادي تسرح واحد الوقيته. باغ اكزومبل غير لو فيت باش تمشي تقهوى، باش تمشي نتقهوى بحال هكا كيجي عشير كيخلص عليك قهوه، حيت انت ما عندكش علاش، حيت انت تقرا علاش، حيت هو شد الباك ومشى خدم سيكوريتي. ماشي تنحتقر الناس اللي كيخدموا في سيكوريتي، ولكن تضرب هاد الخدمه كتضرب فيها عام عامين كيطلع لك في راسك كتقول الظروف تاع الخدمه ماشي مهم، سورتو في المغرب كتلقى راسك خدام 12 عام 12 ساعه في النهار وما كاينش احترام عند المجتمع، اون بلوس ما كاينش احترام في العاقه، ما تيخلصوش مزيان. الانسان يضرب واحد العام العامين تيبقى عاير ولا ما تبقاش عاير، خصك تخدم طور راسك وسيق بلا خدمه اخرى، ولا طور راسك في خدمتك. علاش؟ حيت انت فين شديتي الباك قلتي صافي انا ما طلعت لي القرايه في راسي بغيتيها سهله، دونك ما كتجيش سهله، الانسان خصو يدمر عليها. دونك الانسان يتعلم واخا عندك 30 عام خصك تزيد تتعلم، ولو فات باش تولي حاجه مقوده في 30 عام. المهم نمشي الشق الثاني على الكيستيون باش تكون قلتي لي خويا قول لنا كيفاش نستثمروا في الوقت في سن 20 سنه باش نكونوا شي حاجه مقوده في 30 عام. داك 30 عام حاجه مقوده سي غولاتيف، كل واحد تيبان ليه حاجه مقوده شنو هي. حاجه مقوده بالنسبه لواحد هو غير يكون عنده صالير تاع مهم عادي باش يكون مزيان، يكون واكل شارب، هذيك هي السعاده تاعو. حاجه مقوده عند واحد ماشي مسوق كاع الفلوس، باغي غير يكون حر مع راساتو، باغي هو غير 100 درهم في النهار، باغي فهمتي ويكون حر مع راساتو ما يخدم ما والو. كل واحد حاجه نص حاجه مقوده، كل واحد كتبان ليه وما توصلش، حيت اصلا
عمر شي واحد اللي مقود ما تيقولش انا ما توصلش اللي مقود فريمون. ماشي ما كاينش شي واحد مقود. علاش؟ حيت ديجا الانسان ديما تيحاول يكون مقود حسب. المهم مثلا نقول لكم زعما مقود هي زعما احسن. حيت اون فوا ممكن هذا واحد البرانسيب تاع نيتش تسميه لا فولونتي دو لا بويسونس. الانسان ديما تيحاول يبغي كثر، زعما في اي حاجه يزيد كثر كثر كثر، فهمتي؟ ماشي حيت تيطمع، ماشي حيت هو طماع، ولكن حيت الا واحد لقيتك تطلع لك في راسك انسان اللي كيشد 5 ملايين في الشهر، واحد لقيت صافي كطلع لي في راسك 5 ملايين، كيبغي 10 كيبغي 20 اون فوا عاوتاني تشد 20 مليون في الشهر كيبغي 100 مليون. كيشد بحال دابا تلقى دوك لي غرون سي او باغ اكزومبل شي با كارلوس غون ولا سي او ديال رونو ولا شي حاجه، كتلقاه شحال عنده شي با الصالير ديالو كتلقى عنده شي 20 مليون اورو في العام وباغي اكثر، باغي يزيد اكثر، باغي يزيد دي بونوس من هنا ومن هنا ويمشي ويزور شويه، يزوروا شويه في الضرائب، باغي ديما اكثر. حيت هو عنده هذا هو لو بيت تاعو ديما خص. حيت الا ولا قل ما غاديش يكون. وكاين عاوتاني الانسان اللي صافي كيضرب مليون اورو في الشهر، صافي كيطلع ليه داكشي في راسو، كيقول لك انا باغي حاجه اخرى، باغي اكثر في السبيريتواليتي، باغي نكون اكثر كونيكتي لا ناتور. كل واحد قواده فاش كتبان ليه. كاين كتبان ليه قواده في الدين، كاين اللي تيبغي يولي متدين اكثر، كاين اللي كيبغي. دونك انا شي با لا كيسيون واش كانت في السياق تاع الديفلوبمون زعما انفورماتيك ولا في السياق تاع الحياه كامله. المهم انا في السياق، كان في السياق تاع الديفلوبمون الانسان خصو يتعلم اكثر باش اون فوا يشد 23 يشد ديبلوم تاعو 23 24 راه غيدخل سوق الخدمه، وفي 30 عام تكون عنده 50 ديال الاكسبيريونس، دونك غيكون نورمالمون حاجه كوميم مقوده في الدومين. بون هذه كانت لا ريبونس ديالي. دونك هاد لا فيديو كوميم طولت فيها شويه 12 دقيقه، كانت طويله شويه. دونك بارطاجيو الدراري عندكم دي كيستيون قولوا لي انا تنجاوب عليهم. دابا عندي شويه، المهم عندي ان روتار ديال 1 2 3 4. المهم عندي با مال دو كيستيون اللي خصني نجاوب عليهم، ولكن الدراري تنوعدكم غنجاوب عليهم. صافي بليزير اللي انسان المهم تبارطاجي معاه وكت كومون دير دوك لو بروفيرب تاع شي با زعما الهابينس، السعاده هي تشارك السعاده تاعك مع الناس الاخرين، ولا تشارك هي المشاركه البارطاج. اوكي دراري، بيس اي استهلاو.